السلام عليكم شباب، اليوم عندنا فيديو مال Dying Light الجزء الثاني. اذا تريدوا العب هذا الجزء وراها اكمل الجزء الاول، بعد خياركم، عود كتبوا لي بالتعليقات. هسه شاهدوا واستمتعوا. هلا هلا، اركض اخوي عم، اركض. يابا انا سبع، انا ما اخاف، انا ما اخاف. بعد طبيعة شقد حلوة. You still got it. باع شباب، اللي ما تعرفوا هذا سبايك موجود بالجزء الأول، تريدوا روح شوفوها. ما اعرف شو يريد منا، يريدنا نروح يمه. يلا خلينا نروح يمه. Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know. Get up here. I want to show you something. هلا هلا، هسه بلشنا. يا الله، اركض اركض، اقمز. اي عيني، هاي قمزة. يلا هلا، اي تسلق. لا بعد شو تريد؟ وانا يعرف التسلق والتقمص، كني شمبانزي. والله اعرف اتسلق، قمص، طرود. والله هسه من نروح؟ اوقف، شو يصعدنا هناك؟ والله منا، ايه منا طريق. يلا سبايك، اذا اوقع والله ارجع زومبي واعضك. هلا، ها ساعدني لك، ساعدني. Thanks. Look at this dude. Spike. Wait till you see the. No, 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 no. Come. I want to show you something. Where we going? You'll see. It's incredible. What's incredible? Most pilgrims don't last 2, 3 years on the road. اقول لكم هذا يلعب عليه، ما يرتاح، خطية 24 ساعة يركض، لازم يرتاح. خب هذا عجوز سبايك يركض. Yeah, right. Seriously, I wish I had as much energy as you. Got a new lead on Jane? Nah, trail went cold after New Paris. Which route you take? Through Baines or Gary? Yeah, Baines. What a shithole. Some 5 rickety huts left and a ramshackle ليش fence. وقفنا؟ شكو شو تريد عيني سبايك؟ هسه كتلك بالشحاطة والله مال والدتي نعال ابو الاصبع. ما شنو؟ No way. والله. Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile يعني growing here too. اجمع ذني عمود اسوي لي متكت هيل، عمود ازيد دمي. يعني شنو بوبجي هي؟ خل اخذ هنا غيار. امري لله، امري لله، جيبه جيبه. ها هي بس سبايك. You remember that old herbalist we helped escort to her ما village? تستحي، راس الصلعة. Oh yeah, راس the one that البيضة. had that saying. Remember, chamomile and honey are gifts that keep giving. Combine them and lucky you, you just might go on living. يلا بالله عيني، خلصنا على المسكت الهيل. يلا بالله، ايه شيريني بالله. ها بالله خل ادوس. ها تهمت، حلو. ايش يصير؟ يلا خل صنعة. صنعت. هاي اقدر اصنع بعد؟ لا يلا صنعت سبايك. يعني بعد شو تريد؟ Come on, we شو almost تريد؟ there. دودة. يلا هسه قمنا نركض. يلا امري الله لهيجي واحد تعبان مثلك. هم وقف راس البيضة. بابا شو تريد؟ Come on. يلا فتح الباب. دودة والله لو اقدر اقتلك. يلا خل نلوت هذا البيت. شنو لازم بوشنكي سكول؟ يلا اذا تلاقي انفور انطيني. ها ولا تنسى سكوب 4 هم انطيني وياه. Damn it, locked. I'll try to get through here. يا You check the other أكيد side. مقفول. هي Take anything we أسود. could use. يلا أنا حروح أدور Sure. على مكان ثاني. بس مال. والله لو اقدر اخلص منه، شلون اخلص منه؟ والله بلوى، هذا مصيبة والله. ربي خلصني. شكو بلكت اكو scope Empty. 4، scope 3، اي شي بابا، سكار، اي شي. ماكو اي شي. امي داية على هيجي loot زربة. شنو؟ شو ما تفتحي؟ ما تنفتح يا بدي اعوفها. Party. But by then the GRE would have long since lost control of the virus. Few moments later. والله شكو بهالغرفة، خل الوتها. والله شكو؟ ماكو شي. شكو؟ انا ابغى الصافن هاي. شكو؟ اعوذ بالله، شكو؟ فيران، يعني تخاف من فيران؟ امي داك يا شخصيتي. Yeah. هم لحقنا هذا راس البيضة. يلا ما اخلص منك، ايش قد خرا. I'm starting to worry about خرا you. باليمشي And you know our وياك. امي saying. داية، اي You're starting to والله ما worry about اخلص someone. منك. It means it's time to go. ايدي ولي ولي. الله اكبر، سبحان الله، خلصت منه. خل ارجع الوت الغرفة. ها، عبالي خلصت منك يا بدي. اصبر لي اذا ما قتلك، بس خل اخلص ال loot. بالله شكو بهالغرفة؟ ما شفت ايش بيها. شنو ها؟ تقولي زومبي؟ شنو، واحد ميت؟ حيل حلو زايد. ذول الناس الضعيفين. ايه، ريحة تعبانة، كأنها ريحة رجل سبايك راس البيضة. ميت يعني على اساس انقهر. ام داك، هم زين ميت. That's heartbreaking. There's nothing like a party to celebrate the end of the world. They died on their own terms. Let's hope we get that lucky too. يابا، شنو تلحقني؟ وين ما I'll see what's اولي؟ upstairs. شنو؟ You check out شنو the garden, تظلي okay? كل ساعة تلحقني؟ Okay. يدي ولي، ربي بلوى والله هذا. هلا اقمز على الميز. هلا هلا هلا. هاي شنو؟ هاي صورة؟ والله شنو ها؟ شنو هذا؟ صاحب سبايك هم راس بيضة. شو كلهم راس بيضة؟ Dearest Mary, رسالة. I'm sorry I ran from you. سيف سيف. They هذا say that once the طلعت. virus makes بس شي يخلصني، غير يخلص الرسالة، غير يخلص. هلا خلصها. Come here. Check this هم out. ذا كذا يصيحني. ربي خلصني منه ربي. عمري يلا دخل اروح له. يلا جيتك سبايك من بيسك، جيتك عيني جيتك. والله انا قلت لك اخ، حسرة بقلبي. ها، شو تريد؟ قندرة؟ شو تريد؟ شو تريد؟ Sit down, buddy. For you. يعني شنو a هاي؟ gift. A gift from the جايب لي heavens, to be more هدية. accurate. ها. I've just found it تراضيني؟ by the owner's dead body. شنو عبالك يعني هاي تراضيني؟ وجه الفقر، فقري ينطيني عودة. لا، اعطتني بيبسي، قطي بطل ما بيبسي. لا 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 لا، سامحتك سامحتك. ها هي، اسف سبايك على It's كل gone شيء flat. حكيته. اسف. Look العفو at you and حبيبي. your sophisticated palate. شنو عبالك بطل ما بيبسي يخليني اسامحك؟ يلا ولي And منا that waltz. شي قندرة. What's his deal? والله اذا Is مو he family? اخ، بس خلك قلت لك. يلا Not at امشي شي. Then why are you looking بطي for him? يعني العفو، جايب لي Will you بطل. tell me sometime? Yeah, one day. Well, يلا My عيني time's up. عيني، اي when will I سامحتك. see you again, إيه. huh? In بس another تمشي. 2 يلا years? يلا، اي سامحتك. Maybe. والله سامحتك، كافي. Take care, تتبكر. man. يلا امشي امشي. I hope you شي. find that waltz guy. شي. Or ولا whoever اريد you're اشوف looking for. جهرتك الزفرة. And شي يلا remember, شي. 148.200 megahertz. يابا غير At يروح. dawn, ايش قد the يلح guy's كنا waiting for you. ذول الجيران اللي يلحوا اللي يبقوا من تعزمهم. يلا. اوف، خلصت منه، بس خل اوخر منه، ما اريد ابقى يمه، خرب بليسه. ايه، وخر اوخر. اخر جديد غير يقمز عدل. شو هالمسافة؟ يجي مسافة تنكسر رجلك. تفتح الباب، الفتحة الفتحة، فت من هناك. يلا يلا عيني، بلشت مغامرتنا، واخيرا خلصنا من ذاك الريحة، رجله تلعب الف نفس. لا والله يريدني اقمز، شنو عباك ما اقمز؟ الله، المي بارد. طب هاي خل اسبح، اتسوبح اتسوبح، اغوص بالمي، العب بالمي، كل شي اسوي بالمي. بس شباب، شو لي هسه ولا زومبي؟ يعني صدق اخاف هاي اللعبة ما بيها زومبي، اخاف كذبوا علي والله. Spiders. حزت نفسي بالي قد زومبي. شنو يعني تجيب الا طق رقبتك طقة. حلو، لقيت هذا يصنع مع علاج. يلا ها، هم هذا لقيت. يابا اني عندي كل شي، بعد شكو؟ بعد شكو هذا البيت؟ اخاف بس هذا الزومبي، صدق كذب ماكو بعد. يلا ها، انت هاي شنو هاي تضربني؟ عليك ابلع، لا انت هم تعال، ابلع انت براسك كأنك طنبة. ها، بعدك عايش؟ هسه انومك. والله شكله loot، خلي loot هذا البيت. هي ضايعة ضايعة، اكو زومبي بعد، هسه اقتلهم اذا طلعوا. وينكم بعد؟ كلهم ماتوا، اني قتلتهم كلهم لان اني كلش قوي. يلا، اتوقع لوتت كل شي، لو اكو بعد. يلا خلينا نكمل طريقنا. ها، بعد اكو؟ جيبه جيبه، يلا جيبه جيبه، يلا نكمل طريقنا. هيا ما راد تجعر، وجع وجع علي هيك صوت. خل افوت اقمص، ما بي حل بعد اقاتل. بس شي يساعدني هناك؟ اصبر، والله شي يساعدني مكان منا. ايه اسعد، يلا تسلق بابا تسلق. لا، شنو متنوش يصعد؟ ايه، هاي بعد صعد جسم. صعدت. طلع من هسه. ايه يلا، هلا سلمني دق موز. خرب يا ماما، كم واحد خرب بابا. بس شنو ذول نايمين؟ شو ما يهجموا علي؟ يبوه تحرك، خرب ام الحظ، كم واحد؟ مليون واحد، شكو. ركض ركض، ما بيحل، خرب ام الحظ. امشي امشي امشي. يلا راح نقطع التسلق منا ومنا. هلا بعد شوي، وين صار؟ وين اولي؟ إيه، منا. هلا لا لا حد. ايه، ها هي ها هي. شنو همنا تسلق؟ يابا يابا، يلا بعد 20 سنة مرور من التسلق. يلا يلا، يا الله، هلا هلا هلا. إيه. يلا صعد يابا، والله أحسن واحد بالتسلق. شي القنطرة علي، القنطرة علي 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 علي. حلو، هاي شنو هاي؟ حبل؟ والله درس عليه. يا الله، وي، شلون حبل خايس، شنو عبط ونستاني. يابا يابا، اللي تعبانة تعبانة. بالله هسه من وين اولي؟ هلا، تعال لك. كم ابلع هذا الشلاخ، ابلع هذا الشلاخ، ابلع. أو يلا، والله وقعت منه. هي هي هي، ابلع. اسمع، بس خلينا. هلا، الدنيا حتصير ليل، راح ناكلها. والله هذا حبل. يا الله يا الله. حلو، ايش هاي؟ اقدر، شو مدري هاي شنو. اوقف. اقدر افتح لي شي يعني يخليني اقمز اعلى هيجي، مو؟ اي، خل افتحه. يلا يلا، شلون افتحه؟ منه مو؟ هلا، فتحته. هسه اقدر اقمز اعلى. اي، هلا، يلا يلا. غير شلون اطلع منه؟ وقف. لا، مو منه. هاي شنو هاي؟ شنو هذا؟ قوته 18 و15. شو اسلحتي ضربة زين. هاي شنو هاي؟ اوقف. شلون هسه، شلون اولي منه؟ تورطت شباب هيجي. ها يلا. اي بابا، Almost. عليه. يا الله، خرب المشكلة، الدنيا حتصير ليل هسه. وين اولي؟ ايه، منه. ايه باع، هسه وين اولي؟ الدنيا صارت ليل. طيب، وين بيت. هلا. Oh, it's already dark. It's time to hide somewhere for the night. تقدر ابات. It won't get any better than this. شنو هاي؟ هلا، جديدة، اقدر اسوي بيه معالج. عيني، سباي بوكي علمني. يصعني. وين؟ شلون؟ وين اولي؟ وين اولي؟ لازم نفوت بالبيت، بس منو؟ اي والله يوجد منه. هاي بعد، وين اولي؟ هذا وقع. اخ، صار بي دمي نقص. وين اولي؟ منا وهنا شباب، بعد مرور 20 سنة واخيرا فتت بالبيت. شكو بيه؟ يعني loot، شو اسوي بال loot؟ انا اريد ابات هناك. هسه غير نفتهم ليش هيجي ظلمة. باب فوق، هذا الباب مقفول. وين اولي؟ منه شنو هذا؟ It's been moved. Okay, let's give it a try. يعني اكو شي ورا هاي. تحركها؟ ما تقدر تحركها. اها، شكو حلو، شكو بيها. غير هاي شنو؟ منه شكو. This is it. ظلمة، ما اقدر اشوف اي شي والله، ماكو ضوء. ماشي، ها، سلاح. شكو هنا؟ والله بيبان loot. ما ينفتح الباب. بده يقول لي اطلع برا البيت. يعني طببتني بالبيت وتطلعني برا البيت ولا شي. ربي، وين يريدني اودي؟ هاي شنو؟ يعني ابات هنا وما ابات بالبيت؟ شنو هشكو؟ هلا، سلمني. ده روح اقتلهم. يلا تفتح. شنو زمال؟ هلا، بعد كم واحد. ها، شنو مستقوين علي؟ يلا تعال. شنو هاي؟ What the hell is that? شنو هذا؟ شو هذا؟ شنو هاي؟ ها، شنو هاي؟ شنو قمازة؟ ها، شنو هاي؟ شنو ربيت؟ شو اسوي؟ شنو هاي؟ عيني عيني، دي يعلمني شلون اقاتل. ايه، وبعد اذا هذا شي قلت يقمز فوق رؤوس الناس. يلا، بس شي لحد هذا، بس يقمز. هلي فوق هذول يبوه. اقتل ذولا وراها اجيك، اصبر لي. ما تموت؟ لا، شو بدنا نسوي هسه؟ بلعوه. يلا منو؟ يلا منو بعد؟ خرب بليسه، هسه غير القفه. تعال، ما من وين القف؟ جوده، تعال، وين دي وليت؟ قتلته. تعال، شنو هاي؟ بس يقوم يبو، تعال. ايه بابا، اثبت اثبت، بس موت. ديل دمي، خرب، حموت. ها هي، سلم لي. صار اشيلك في الرابع يبو. خرب بليسك، تعال بموت من هذول يولوا. بابا بس تولك له خرا. متت. ها هي، سلم لي. هذا الزعطوط، بس تعال. ايه يلا تعالوا، انتوا شنو يعني اساس شي؟ تعال، يلا خلصت من ذاك، يلا تعال. ابلع شلاخ، ابلع، موت هذا. That was close. قد هذا كان يزوغل بس يقمط. هسه غير يخلوني انام، الدنيا صارت ليل. خرب ام الحظ. اوف، هسه شيلين يعني مني دبابة. روح فتحة، يلا اذا فتحة امري، يلا خاف هم يطلعوا لي بعد. ربي فتحة، يعني حتى هاي ما تدبرها. فتحة شكو؟ شنو ها؟ شنو عيد الكهرباء اللي بعد؟ احسن. هدي هدي، اشوف طفت. ها جتي كهرباء. ها هسه الباب ينفتح، صار لي ساعة اللي افوت بيه ما ينفتح. خرب هيجي لعبة. افتح الباب. ها هذا الباب كان مقفول، هسه فتحته بعد. شوف ها، يعني لازم تفتح الكهرباء. يلا تنام. هو شكو مكان آمن أقدر أنام بيه. okay، وين السريع عمود أنام بيه؟ وين؟ خو ماكو شي. ها سرير، شنو ها؟ مكان ما تخلي ذولا ما أحتاج. هيات السرير، يلا خلينا ننام. نن.